بيك؟ علاش خرجتي هكا من الحفلة؟ والو تقلقت، وقيلا منير ما يجيش. ما تقلقيش، الغايب في حكم الله ولا لا؟ لا. صح، واش معناتها ما يجيش؟ ما تقلقيش، بالك شي حاجة عطلاتو. على بالي ما به والو. فاطمة، ابتسام، واش كاين هذا؟ ما بها والو، تقلقت على منير طول ما جاش. هذا ما كان. فاطمة ما تقلقيش، دوك يجي منير. هاوليك منير، علاش بطيت ما جيتش؟ لا غالب فاطمة، حكموني شغالات. روحي نحكي لك، روحي. وين راكي يا بنتي؟ وين راكي يا ربي يا ربي؟ سامية، شحال الساعة؟ هاي 8 ولا مازال ما جاتش؟ 8 مازال ما جاتش. هذيك الطفلة ماشي تاع قراية و jamais تكون تاع قراية. نقول لك حاجة، نهار تاع اليوم هو الاخر ديالها برا. هي سبتي اختك، هي سبتي. سير هي عند منال ت réviser. وهذه منال كاين غير منال هذه تروح لعندها ت réviser، علاش ما ت réviser ش هنا في الدار؟ علاه؟ منال لاباس بها وفاطمة على بالها واش راهي دير. سكتي انت معاها في كلش وموس واحد يذبحكم. لو كان راهي تقرا كيما راكي تقولي ماشي دوكا يا اختي صغيرة، دايرة روحك كبيرة. بركي ما ديريه في النميمة يا اخ، ماهيش تقول لك. هيا اسكتوا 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 عليا، اختكم ما حتهبلني تهبلني. وين راكي يا بنتي؟ وين راكي؟ وين راكي؟ سمير، اش بيك تخمم وليدي؟ مانيش مليح يما. ما راكش مليح على خاطر راك عايش فراغ كبير. سمير، لو كان تحوس على خدمة ماشي خير، تروح عليك هاد الافكار الشينه والهم كامل يروح عليك. الله غالب يما، لو كان لقيت بابا مليح لو كان انا تاني راني مليح. سمير، هذا باباك ما تنساش، ما تتقلقش منه. هو بابا وانتي مرت بابا وحنينه عليا خير منه. يلا سمير، روح ترقد. تصبحي بخير. تصبح بخير وليدي. يا رب. هذا وين تفتحوا الباب انتيا؟ وليدي هذا هو اللي قلت وجات. ها خويا رشيد تفاهموا معاه. واش كاين؟ واش صرا؟ ما كان والو، ما كان والو، ما كان والو رشيد وليدي، ما كان والو. كيفاش هذا ما كان والو؟ هي تقول تفاهموا معاه. ما تقلقش رشيد، قلت لك ما كان والو وليدي. روح الكوزينة تعشى مادام الماكلة راهي سخونة، روح. عسلامة يا سي الراجل. واش هذا وين تلقوك؟ وين كنت؟ راشد دوك نفهمك وليدي. انا بعتها عند الخياطة. ايه عند الخياطة. راني نقول لك وين كنت يا راشد وليدي. استنى وليدي استنى نفهمك. قلت لك انا بعتها. روحي هنايا. علاش طولتي؟ علاش كي ما خيطتلكش الحوايج كنتي تجي؟ انا سبتها يا وليدي، ما كاين والو. ما كاش الخياطة، ما كاش. راشد اسمعني ليا، قلت لك باللي كان عند الخياطة. واش بك يا وليدي؟ نعل بليز. شوف خويا راشد، ما كانت عند الخياطة ما والو، هدا وين دخلت. وعلاش ديري هكذا؟ وعلاش؟ ها؟ وعلاش تشعلي النار؟ وعلاش؟ هذه اختك، هذه ماشي عدوتك، هذه كامل الغيرة ديالك. صح دوكا ما نقول والو، بصح لما يجي بابا نقصروا عليها مليح مليح. بابا يجي بابا. صاحبي دوس وما تعاودش. منصور اليوم ما جاش، مانيش عارف كيفاه، مانيش عارف كيفاه قابلت انا. بلع بلع. هيا روح هكا، هيا غادي نزيد. والله كيما جاش منصور اليوم كلش صامت. إيه هو اللي مالف ينشط اللعب، هو اللي مقابلني، هو اللي موالف يقابلني. لو كان كون منصور هنا تربحني. بصح اليوم راكم خبيزات طريين. منير منير منير، نوض وليدي، شوف كاش معهد تروح تتعلم فيه كاش حرفه تفيدك في حياتك. خليني نروح. رقد حتى 11 يا راح 11. يا نوض يا ولدي، ها نوض على الشيطان يا ولدي. انا حسبت. صباح الخير بابا. صباح الخير بابا. صباح الخير. صباح الخير بابا. هيا اهدر، واش فيك؟ بابا بابا وسكت، غير الخير. وانت في رايك فيها الخير يا بابا؟ كيفاش؟ فاطمة الزهراء بنتك يا وراهي كل يوم في الزنقة، وساعات ما تدخلش حتى 8 تاع الليل. ولا خويا رشيد يقول بابا. راك تسمع بابا، من اليوم ما تزيدش تخرج برا. وعلاش واش نسبه؟ اسكتي انت، ما تدخليش روحك. هذيك خليها، راني نشوف فيها، راهي في طريق وحده مع اختها. بعد نقصر معاك. حبيتها ما تخرجش، ما تخرجش، حتى هو الراجل في غيابي. وعلاش واش نسبه انا باش تحبسوا لي القراية؟ واش درت؟ يا تعلمت تهضر الكلبة. هي حبسوا لي الحبس. رايحي تريحي انت، رايحي تريحي، رايحي تريحي. اقعد بركة ما تعيط، ما جابني هنا، ما درتوا لي حتى خضر وانا قدامكم. اخرجوا عليا برا، اخرجوا. الجزائر فاطمة. انت غير مصروف مصروف. اقرا باش تنجح يا وليدي، ماذا بيا تكون تقرا باش تنجح. هاد المرة نعطيك مصروف، ولكن المرة الجاية ما تكش عليا ان شاء الله. هاك. بارك الله فيك بويا العزيز. مصروف mais اقرا ماذا بيا تنجح. ربي يخليك ليا ان شاء الله. روح الله يحفظك ان شاء الله. يا ربي شندير، كي غادي ندير دوكا معاك؟ ما تنعش الشيطان، الزوج فريكات تعطيهم له وتخلينا هكاك. هضر تكلم، رد عليا. واش نرد عليك يا مراة؟ هذا وليدي نقسم معاه دمي ومالي وما خليش يديع قدامي. واش حبيتي كي تسقم شوية حبيتي نردو وين كان؟ انا ماذا بيا نكون بالماء والخبز ولا الطريق اللي كان يمشي فيها. ولدك غير وحدك انت، ماشي ولدي انا ثاني. الله يهدينا. الله يهديك يا ربي. كيفاش رايحة ندير مع هذا احمد وولده؟ نوض نوض، الله ينوض الجرب في جنابك. ها في الليل هامل. نوض قلت لك. بابا خلينا نرقدوا، راني مريض. انت مريض انت يا وانت الكوليرا ما تفيدش فيك. انت مريض انت هاك. اتحرك نوض، انا نقول لك انايا روح خدم على روحك، انا عييت منكم انايا. استغفر الله يا رب العالمين. والله ما نوضها، فهمت؟ الله لا جاك باش نوضها، نخدم عليك انايا. ولا على جلالة المعيشة ديالك. معيشة خليها عندك. نجيب خلاص خليه. واش نخلي هذايا؟ شحال عين نخليه؟ قولي لي فهمني يا رحمه بابا، قولي لي. ما تهدرش مع هذا نجيب، روح معاه بالعقل. ايوا راحت معاه بالعقل يهديك ربي يا مرايا. راحت معاه بالعقل كيما جيت معاه حارت. اللي ما يعرفش. هذه التربية كامل تاعك هذه. التربية تاعي. تاعك انت يا العمي. التربية ديالي. ايه انا عمي، انت مرت بابا هذا عمي. التربية ديالي ولا الاهمال ديالك؟ تاعك انت يا. ايه انا مرت باباه، إيه. صح نحبه وهو وليدي، تحب ولا تكره؟ شوف ها يحرق بو بابي هذايا، يبقى على خير. الله يهديك. سامر نوض نوض وليدي خلاص. مديرش عليه باباك. صباح الخير وليدي. صباح الخير. هيا نوض، هيا هيا تشرب قهوتك، ما تطولش. يا ربي وشنو هاد الفاميليا هادي؟ لا اب مستقيم ولا خو مسقم، حتى الاخت كبيرة ما تفهمش. فاطمة واش راكي؟ ابتسام ça va؟ راكي مليحة؟ قل الحمد لله. واش بيكي؟ ولا غير الحالة ما تشكر يا ابتسام. علاه؟ البارح كي دخلت على 8 تاع الليل داروا لي حاله، خويا سامية بابا حبوا يحبسوا لي القراية حتى قبل ما نكمل عامي. واش بيهم هادو؟ رجيم واش الدراري هادو هبلوني، انا مش هاكاش راح ندير معاهم هادو، حصلت كيفاش راح ندير معاهم؟ يا راجل ما ديرش على كلام رشيد، ياك على بالك راهو يمشي في طريق المعوجه وداير خواتاتو بين عينيه، ولو كان جات دنيا دنيا وقفت نتايا مع بناتك ما يوصلوش لهاد الحالة اللي راهم فيها. بصح وشنو نتايا حياتك كامل وانت برا، نشوفك غير في الليل. يا خلاص درك هذيك السكت عليا، انا راجل نروح وين نحب ونقعد قد ما نحب ونرجع الوقت اللي نحب. شوفي تكمل قرايتها، واذا جابت الباك الله يبارك، وإلا ما جابتوش تموت هنا في الدار مع اختها. بصح حبيت نقول لك بركات خلاص. منير هذا هو النهار الاخر انا وياك. بصح فاطمة كل واحد يكمل طريقه وحده. علاش راكي ديري لي كيما هكا فاطمة؟ علاش راني نهضر، علاش راكي ديري لي كيما هكا؟ خليني نكمل طريقي وحدي. فاطمة فاطمة. هذا هو الملام اللي شتاه البارح، قلتي لي هضرتك ورحتي تجي. خاه منير راك خوفتني بمنامك، الله يجعله خير. ما تخافيش فاطمة، en tout cas المنامات ما يتحققوش ولا لا؟ لا هيا يمشي نروح، هذاك هو. زعما يا منير ربي يحقق لي واش راني متمنيه. الله على حسب ما راني نشوف ما شكيتش. منير واش بيك؟ واش كاين؟ ما بيا والو. هاد الخزرة على خير؟ واه ماكش تعجبي. وهذا على كي دايرة تاع نفسك؟ أني رايحة عند حبيبتي منال، نحتاجها. دروك؟ واه دروك. ما تتقهوي معايا ما والو؟ باي باي ماما. مالك؟ شو جابك عندي؟ مالك نسيم؟ علاه تبدلت عليا كيما هاك؟ نسيم مالك تبدلت كيما هاك؟ ياك عارف باللي نبغيك. هربت من الدار وجيت باش نتزوجو. نتزوجو من بعد تقولي لباباك ويماك هبلتي تيا. اسمعي انا ما عنديش حاجة contre الدين والقانون. فهمني نسيم، نتزوجو في الحلال. كي غادي ندير انا دوكا؟ بويا وماما واش قابلينك؟ نورا جيت خطبتك من الدار، بوك ما بغاش، ودوك انا غادي ندير؟ نسيم انت راك seul ولا تبغيني؟ نور على بالك بلي نبغيك. يا خلاص نتزوجو. شا غادي ندير انا؟ نقول لك نتزوجو برك. وانا كي غادي ندير لك؟ وينك يا بنتي؟ دي مدة ما بان عليك لا أخبار لا والو. يا بنتي وين راكي يا بنتي؟ قتلوك ولا وين راكي؟ تقول الأرض بلعاتك يا بنتي. نورا لا لا تبكي بنتي وتقتلي في روحك وتقتلي فيا معاك. الله غالب ماما، على بالك بلي نبغيه وهو جا خطبني على سنة الله ورسوله. بصح بابا لو كان شاف راجل مناسب ليه كون راه قبل. باباك من مصلحتك رفضه. هيا انتي ضوء ايامنا، انتي الدنيا تاعنا، راكي عارفه نبغوك. هيا تبكيش نبغيها نبغيها يا ربي. يا ربي بشرني بشارة الخير يا ربي. يا بابا بابا يا صاحبي، هذو ماشي عباد. واش كاين غير خير خويا؟ حتى الدراري الصغار ولاو يسرقوهم. هذو الناس ما عادوا يخافوا لا من ربي لا من العبد. يوم تو يسرقوك يا محينك. نقول لك حاجة، والله غير الانسان لازم يعس ولادو مليح مليح، sinon والله غير يطفروها فيه. شحال تاع يتعس يرحم باباك، شحال تاع يتعس. الله يجعل الخير. امين يا ربي. واش دير؟ ارحم باباك. اشرب شرب قهوتك، جيب لنا غير خبارك اللي وجهك. الله يجعل الخير. اشرب شرب قهوتك، اشرب، خلينا نروحوا. يا صاحبي يا صاحبي يا جيب لنا غير الخبارات اللي وجهوا الكلب. يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي. رشيد دروك نقعدوا حنا غير نحلموا. واش راح دير؟ اخوني. اخوني. خوني. Ça va pas منير، واش بيك؟ قلت لك نخونو، ما قلت لكش نقتلو، قلت لك نخونو، هذا ما كان. حنا رانا حابين نروحو، ماشي نروحو للحبس. باش تروح لي قلك دراهم، دراهم مين تجيبهم انت؟ ندبروا دراهم. منير انا غير نوصل تما ندبر فيها خدمة، نخدم على روحي وندير شوية دراهم ونشري فيها l'auto، نديها غير تحواس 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 تحواس. نعيش كي السلطان يا خويا منير. شت كي راهي في خاطرك صاحبي؟ شوف تبعني ندبر عليك. وراك رايح؟ اروح اروح. وينك رايح؟ تبعني تبعني قلت لك. مين تبعني؟ ما وينك رايح؟ وحدي. اسمع خلاص بيناتنا. واش حدير؟ اسمع وانا نهضر معاك، واش راح دير الطوموبيل تاع الناس؟ اعتمدني الحبس يا موني. موني واش راح دير؟ واش راح دير؟ اطلع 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 قلت لك اطلع. وراك انا نهضر معاك ونقبلت يا منير. وراك رايح الطوموبيل تاع الناس. سكتني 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 يا منير. تجيب لنا دراهم دراهم. هاد الماكلة اللي جبتيها لي؟ ياك البارح قلت لك باللي خلصت الخضرة. واش عن بالك انت؟ كل يوم انا نقضي، عندي بنكه ولا؟ سايسي شوية. كيفاش نسايس شوية؟ علاش انا راني ناكل؟ هلا غالب رانا عيله كبيرة، وغير انت اللي راك تقضي، غير انت اللي راك تدخل الشهرية تاع la retraite نتاع الميزانية. انا ما قدرتش عليكم، مليت. 1.5 مليون ما عنده ما يدير في هذا الوقت. ايه بصح يدير في القهاوي كي تلعب الدومين، هذه قهوة، هذا كازوز، هذا اتاي، وبناتك يقولوا لك شرينا كتاب تقول لهم ما عنديش. خليني نخدم نعاونك. سكتي انتيا، حتى يخدم خوك باش تخدمي انت اللي ترون تكي على الحيوط مع صحابو ويعس في الطالع والهابط. بطلت يا ما ناكلش كاع. نوضي رفدي الطابله نوضي. عجبتني بنينه بزاف. حتى الحياة حلوة وشابه. اللي يكون عنده دراهم في هذه الدنيا، الدنيا تكون شابه في عينيه وكل شيء حلاله. الدراهم ماشي هما كل شيء في الحياة. صح كاين الناس اللي عندهم الملايين الملايير، وكاين يقولوا الدراهم يديروا طريق في البحر، بصح في الحقيقة ما يديروا والو. كما قلت لك عندهم الملايين بصح ما همش السعادة، وكاين اللي ما عنده والو مسكين سعيد مهني لاباس به. راجلي فيلسوف وانا ما على باليش. كول. وين راكي يا بنتي؟ خطفوك ولا قتلوك؟ شوقتيني فيك يا بنتي. يا ربي جيب الخير يا ربي. وين راكي يا نورة؟ وين راكي يا نورة؟ الو الو، واش خويا منور؟ كي راه كاش ما شفت لنا على نورا؟ ما خليت حتى بلاصة ما حوشت عليها، بصح تبان بربي ان شاء الله. ما عندها وين تروح خويا قاده. والله غير يماها راهي كي المهبوله. امها وكي ما تقلقش عليها امها شكون اللي يتقلق عليها يرحم والديك؟ رانا كاع ما تقلقين عليها، غير ما تحيرش روحك، قول لها غير بالعقل برك، قول لها غير ما تقلقيش روحك وان شاء الله تبان ما عندها وين تروح بربي ان شاء الله خويا قاده. والله غير تعبناك معانا خويا منور. ربي يحفظك، ما يكون غير الخير ان شاء الله خويا قاده. يعطيك الصحة. هاي تهلا في روحك. صح. يا اخي وقت يا اخي، الله يجعل الخير يا ربي، يجعل الخير يا ربي. نورا نورا، راني جاية. نورا، مانيش حاب نشوف الحزن على وجهك ولا الدموع في عينيك ولا نادمة على الشي اللي درتيه. نورا، انت كنتي مخلصة في حبك، ركبتي في فلوكة باش تسلكك غرقاتك، وانا مقدر ظروفك وحقيقتك وقبلت نتزوج بيك باش نخليك اسعد انسانة في هذه الحياة. بصح اذا راكي نادمة قادر نعمل كل شيء على جالك. شوف رفيق، انت واه راجل تاع بصح، امنتني، امنت بحكايتي ودرت فيا confiance. انت نورت لي حياتي بعد ما ظلامت الدنيا الكل في وجهي، وفتحت لي باب قلبك بعد ما تبلعوا بيبان الدنيا الكل في وجهي. لو كان ربي ما حطكش في طريقي ما كنتش عارفه اش غادي يصرالي. انت دروك بويا وامه وكل ما عندي في هذه الدنيا، ربي يحفظك ليا. يا ربي استر وليداتنا يا ربي، يا ربي هذه الكبده تاعنا يا ربي، يا ربي احفظهم منا يا ربي، امين يا رب العالمين. اهلا بنتي، اهلا الشابة، اهلا عينيا، ارواح ارواح ارواح. يا ربي احفظهم يا رب، يا ربي احفظ لنا وليداتنا يا رب، يا ربي استرهم منا يا رب. يا خطونا يرحم باباكم، انا كرهت الطوايش تاعكم هادو، انا من اليوم هنا ما نزغدش. جماعة او جات راهم وين نروحوا وين؟ عندنا وين نروحوا يا اخو؟ نريحوا هنا نستناو سميرة يا اخو. جاي. يا واحد المزلوط كبرت وليت تعرف سميرة يا. ايش الراي هاي؟ خلاص يا فاطمة الزهراء يا بنتي، كاين من هذا البكا؟ ها؟ هذوك اللي ما تجيبش الباك لازم تقتل روحها. خلاص امسحي دموعك يا بنتي، خلاص يا بنتي خلاص. يا بنتي لو خممتي في الاول ما تندميش درك. الباك ماشي عامل ساهل ولا كذا، لازم له تعب، لازم له سهر، لازم كذا، والمثل يقول من كدا وجد. سهل القراية هي املي الوحيد، كنت شاده فيها ب10 يدين. ها يا بنتي كان تهيتو غير بقرايتكم والله ما توصلوا لهاد النتيجة، بصح نتوما 100 حاجة في راسكم. معليش يا بنتي فاطمة، ما فاتش الحال، العام الجاي ان شاء الله تعاودي الباك وتجيبيه وكي اليوم نفرحوا بيك. انتي ما تعرفيش، بابا حلف لو كان ما نجيبش الباك راح يخليني في الدار. يا بنتي عنده الحق، حنا في الدار وانتي في الزنقة. حنا شفنا القراية تاعك يا لاله. واش بيكي؟ والله ما حق عليك تهضري على اختك كيما هكا. من الاول على بالي بلي حيصرا هكا، على بالي بلي ما تقرا ما تندم ما والو. علاش يا بنتي؟ tellement تخمم بزاف في القراية. شغل تاع الدار يسنى فيك. الله يهديكم يا بنتي. ايه بنات اليوم خلاص خلاص. وكيفاش درك يا خويا مولاي؟ واش راح دير مع فاطمة زهره؟ توفيق انت خويا يا الله يفتح عليك، خليني منها، المشاكل اللي فيها يكفوني. وني راك مليح، واش نسيت واش درت لها؟ ما كفاش ضيعت مستقبلها على جالك ومازالك دير هكذا؟ ما تنساش باللي هي خت صاحبنا. والله ما راني عارف اش غادي ندير صاحبي، الله غالب، situation راك عارفها انت بروحك كي دايرة، ما عنديش ندير. ما على بالكش واش دير؟ اربح معايا نفهمك، اربح. والله خويا واحد ضاقت بيا الدنيا، 25 سنة في عمري مازال الشيخ بابا يعطيني شي داك الرهج اللي راني ناكل فيه. المهم كما تفاهمنا انا والشاشه، انت مازالك صغير على الحرقة، سي قعد في بلادك ودير situation روحك. انا طفرت فيا دروك. حمراء. شنو دخلت رجال في طوموبيل حمراء؟ شنو تحكي عبير؟ انت وين كنتي؟ كنت معاه بصح طوموبيل حمراء سرقات وكانوا زوج فيها. صدقوا فهميني واش صرا؟ رجال. زوج رجال شكون هادوما وانت وين كنتي؟ ما نعرفهمش، كنت معاه بصح. واش نخطفوا؟ واش ندير انا دركا؟ واش ندير عبير؟ واش مخطفوهولي؟ واش ندير انا درك؟ واش ندير؟ شكون هادو يا ربي؟ خلاص نعيطو لكريم، خويا كريم يا ربي. مشي يا البحر الهايج غير هدي مواجك، بغيت شكك نقطع وجيتني صعيب، هياجك هيج خاطري وانت واش هيجك. واش كاين؟ واش كاين؟ خويا كريم جري ليا وسيم وليدي خطفوه. ايه خطفوه، ما على باليش شكون انايا. دابا جات عبالي وخدني دواء. جري ليا كريم. واش كاين؟ واش كاين؟ وين؟ جري ليا وسيم. واش كاين؟ واش كاين؟ واش صرا؟ مش عارفه شكون، مش عارفه. جميلة علاش راكي رايحة وجاية لل chambre هذه؟ ها؟ مين ما نجيش ل chambre بنتي ونشم ريحتها وين نروح؟ هادي قطعة مني، هادي كبدتي. يا جميلة واش غادية ديري في روحك؟ هادو شهرين من اللي غابت نورة، درنا كل مستحيل باش نلقاوها، الله غالب تقول السما رفدها ولا الأرض بلعتها. لو كان جاتني قافزة ومشينية وهكوشة ما خمامش علي هذا التخمام. قضا راني خايف إلا لعبوا بيها. لعبوا بيها ولا لعبوا بينا كيف كيف. يا جميلة هيا نوضي ترقدي، نوضي ترقدي وبربي إن شاء الله غدوة يجينا كاش خبر مليح. نوضي هيا نوضي. مين يجيني الرقاد؟ نورة إذا توحشتي مواليك قدر نديك عندهم، نتفاهم معاهم ونفهمهم في كل شيء. ما تخلينيش نحس اللي راكي نادمة، والله ما نسمح لك عند ربي اذا تكذبي عليا. انا قادر نسمح في كل شيء على جالك، المهم تكوني سعيدة. نهار تلاقيتك صح تزوجت بيك بلا ما نخمم، غير باش نسلك روحي مع داك الواد اللي كان دايني. بصح كون متأكد باللي انت وفرت لي الامان وحاجه ما يخصتني. واش بيك؟ وليدي وليدي. واش بيه وليدك؟ مش عارفه خطفوه ولا خطفوه ولا زوج ما نعرفهمش. بالعقل مدام، فهميني بالعقل، فهميني بالعقل مدام، ما تعيطيش. وليدي صغير 3 سنين اسمه وسيم، خطفوه ما على باليش. شعره كيفاش داير مدام؟ صفر صفر وطويل. وعينيه؟ عينيه زروقه، صغير في عمره 3 سنين برك. واسمه؟ وسيم وسيم. راكي تشوفي يا اختي ابتسام، البيبان كامل تغلقت في وجهي. شتي هاد الخرجه كما جيت عند خالتي والله ما تكون. زاد لي حتى هذاك منير اللي خرجتي باش تشوفاه، شوفي كيفاش ديري معاه، و déjà هذاك هو تفهمتي باش تلاقاي معاه، ياك مانيش غلطه. وباباه وخوه خبرتيهم سمير؟ ما قدرتش نحكمهم، هادو كل واحد راهو في العالم ديالو. وسيم وليدي سرقوه، انا علاش؟ بسبب باباه، باباه ما تقوليش والعيلة هكذا، ما ديالو. تقوليش باباه، ما تقوليش باباه، ما تقلقيش روحك ونلقاوها ان شاء الله. وليدي ماشي طفل صغير عمره 3 سنين، وليدي واسمه وسيم. شفتوش؟ كريم. خويا الله يسجلك، ما شفتوش طفل صغير حدايا؟ الله يعيشك. لا ما شفتش. واش سرقوه ولا واش؟ الله يعلم، ربي يعلم. يا خويا نقول لك الصح، السرقة نتاع الدراري في هذا الوقت راهي ولات موضة يا لطيف. انا نعرف واحد السيد سرقوا له بنته وقتلوها والعياذ بالله. بصح ديروا ربي في بالكم، الشرطة تاعنا راهي عقابهم. لا حول ولا قوة الا بالله. عزيزة، مساء الخير. مساء الخير. كي مع الشغل؟ كيما راك تشوف ولدي. هذا اللي تخدمني في روحك معاه. راني نغبر في روحي. من وقتاش انت راك تشفق عليا؟ صح، روحي نفهمك واحد الحاجة. واش من حاجة هذه؟ ريحي. هاني ريحت سيدي. باغي تخطبي. واش راك باغي انا نروح نخطب لك؟ والله لا مليحة، نزغرت باقيلا ولا نرقص ولا سعدي وفرحي بولدي العزيز. يا العمر ويا الزين، ولدي راه باغي يتزوج. منير ما راك جايب للدنيا خبر. بصح يما اسكت وما تهدرش وما تزيدش تقول هذا الكلام. ماشي راك مهبول شوية؟ ها؟ تتزوج وانت هي ترقد حتى 12 تاع النهار. باباك كبير راه يقسم الشهرية على حسابنا غير باش يوخرك من هذاك الواد اللي راه دايك. يا منير يا ولدي، والله ما راك جايب للدنيا خبر. بصح ما هادشي راه هضرت معاه وراني متفاهم معاها على كلشي. الله الله يا ولدي العزيز، راك متفاهم معاها على كلشي. سعدي وفرحي، نرقص لك ونغني لك. يا ولدي يا منير ياه، راه خاصك العقل. الله يخليك ما العزيزة، الله يخليك. تفاهمت معاها قبل لي النهار الخميس نروحو نخطبوها. اما خلاص تفاهمت معاها ورحت تخطبها وتتزوج معاها، ما شاء الله عندك التخمام نتاعك راه شبابه ولدي. اسمع تتفاهم معاها ما تتفاهمش معاها هذا ماشي شغلي، سمعتني؟ انا والله ما راني رايحة معاك، ما رانيش مهبوله نروح معاك. بارك الله فيك. كرهت من هذه الحياة، كرهت. ربي اش غادي ندير؟ ارتاحي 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 ارتاحي. من الصباح حنا ندورو شبعنا عيا. ما تقلقيش روحك، ما تقلقيش روحك، ارتاحي. يا ربي يا ربي ان شاء الله يا ربي سترو، يا ربي رجعوا لي خلاو ليا وليا يا ربي. يا امل يا امل يا اختي، ياك الشرطة وعدونا باللي ان شاء الله يديروا المستحيل باش يلقاوه. علاش راكي تقلقي في روحك؟ علاش؟ كريم خويا زعما يرجعوا لنا الشرطة، يرجعوا لنا. انا راني مطمن، انا راني مطمن وقلبي راهو مرتاح يولي هذه الليلة. ما تقلقيش روحك، ما تقلقيش روحك. ويلا يلا تروحي ترتاحي، يلا يلا تروحي ترتاحي، يلا. بصح انتي تاني بطيتي، انا الدار سمطت لي بلا بك، وهذيك سامية قاعدة غير الدور الدور حازنه، اللي يشوفها يقول راجلها مات. وهذيك شكون يتزوج بها؟ راهي شرفت في الدار بلا شك. انا نتزوج قبلها. فيها إن هدية، احكي لي احكي لي. فيها إن واخواتها. احكي لي، يعني انا نستنى بعد بك تحكي لي. وقيلة نهار نهار ومن بعد نقول لك. عجبتك البلاصة؟ بزاف شابه، الله يحفظك ليا اللي جبتني لهنا. على بالك jamais جيت لهنا. وانا نجيبك غير البلايص الشابين. ربي يحفظك ليا. الحمد لله يا ربي كتر خيرك. وسيم رجع عندنا. ها ولا الشباب تاعنا. ايوا الحمد لله يا ربي كتر خيرك يا ربي. راكي فرحانة؟ راني فرحانة وعابر تاني راهي فرحانة. وهذه كاع بفضل الشرطة. ربي ان شاء الله يحفظهم. ان شاء الله يا ربي. مام وسيم يعطيه الصحة. انا قلت لكم وليدي شاطر وخرج لباباه. الله يبارك. وسيم. انا واش نشتري؟ زوج اختك فاطمة الشيخ انت خويا. انت حاير في روحك وراك حاب تتزوج. قول لي يرحم باباك وين راك حاب تعيش معاه؟ في السماء ولا في البحر؟ اختك فاطمة تبغيني وتموتي عليا صافو. شنو؟ يا منير يا منير يا منير عيب عليكم يا منير يا منير يا منير يا منير. رشيد كيما هذا؟ رشيد وش بيك؟ وعايش من مصروف بابا كيما هكايا. يا رشيد خلاص يا منير اروح. ان شاء الله لا غير فرحتيني تزوجي صغيرة وتهني من les problèmes تاع الدار. الله ايه فكرتيني لازم نقول لماما باش توجد لنا الدار. لا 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 تقولي لحتى واحد، تقعد بيناتنا. تفهمت انا ومنير كي يجي كلي ما نعرفو ما يعرفني، فهمتيني؟ صح تفاهمنا. هاكي هاكي خبيه جات. واش هذا هذا؟ ملي جات معك خالتو انت في القلب والقالب. سواد لما انا يسناو فيك تبعيها تقراي مليح مليح. الو السلام عليكم خويا كمال، واش راك؟ لاباس؟ الله يهنيك والله الحمد لله. صاي الامان تاعك وصلتني في المكتب 500 مليون. يعطيك الصحة، ما تنساش غدوه ان شاء الله راح نتكلم عن الموثقة. هيا صحة خويا، السلام عليكم. صح. وين يكون راح درك؟ بسببك وسبب كلامك الولد ما دخلش للدار 3 ايام ودوك مانيش عارف وين راه. بلا شك اني شاك اللي راهو قاتل روحو بالمخدرات هادوك. انا اللي عملت المستحيل باش نحي على ديك الطريق هذيك. يا ربي حفظوني يا رب. انت ثاني حليت له العين. لو كان ماشي انت كنت تعطي له الدراهم باش يروح يشري هذاك الراجل اللي راه يرهج فيه روحه، لو كان وليدنا راه هنا. دوك كي راح الولد كنا حنا اللي نفهموه ونهضروا معاه ونفهموه بالعقل. شكون يوقف معاه من غيرك انت وانا؟ ما كاش يوقف معاه. ولكن كاين حاجة، غلطنا في تربيته كي كان صغير، غلطنا في تربيته، ودرك هذيك نتحملوا المهبل ديالهم، نتحملوا الهبال، وربي يحفظهم ان شاء الله. انا دوك راني رايح. ها وين راك رايح؟ نروح نحوس على وليدي. وليدي مش وليدي منير. ما شفتوش ما شفتوش. خليني نرقد خليني نرقد، خطيني. تضحكي شوية سيدي، تضحكي شوية. شوفي لو كان نفطروا برا اليوم. إيه تفوت لي يا قاعدة مين، إيه تفوت لي. حبسي عليك شوية، راكي قرزيك بحبحتي من البكا. هادي بنتي. بنتك بنتي على بالي، بس الله غالب. راكي fort. هذا منير عنده ما راح يدي. المهم ياك خملتي شوية دار، ما تبان هاد الدار دار. بصح على بالك هذيك سامية راهي sûre بلي كاين حاجة، خلينا منها. انا نخدم وهي تدور عليا هبلتني على بالك. بصح كاع قلنا لماما نفرحوها شوية. على بالي شاني ندير. ما عنديش واش كاين ما بيناتكم، ما يفيق نفيق. ما كاين حل العرس والعروسه وانا ما على باليش. نمشي نمشي نروح. تخدمي الشغل. اسمعي وش بيك؟ مريضة انت على بالك؟ روحي. ناقصة تقعد ناقصة نمشي. لا. ادخل. يا مرا وش صرا بابا؟ وش كان؟ وراه يماك يا طفله. يا مرا واش كاين؟ غير الخير. وراه رشيد. رشيد ملي خرج الصباح ما ولاش. يوم منير وصحابو حكموهم يسرقوا راهم في الحبس. ورشيد وليدي وين على بالي انا؟ يخ على وليدي. سلامتك رفيق. الله يسلمك. خلي عليك. لاباس؟ الحمد لله. تعرفي وش جبت لك؟ وش جبت لي؟ حاجة اللي تحبيها. وش جبت لي؟ جبت لك وردة للوردة تاعك. توجور تفكرني. الله يخليك ليا وخلي حياتك كاع ورد ان شاء الله. وانت ان شاء الله يخليك دايما فرحانة وسعيدة. روح ريح شوية في الصالون وانا دوك نجيب لك القهوة اللي يبغيها قلبك. ما يكون غير خاطرك. سعاد سعاد. وشنو كي تشوفي شنو صاري فيا يا سعاد؟ زعما جيت نفرح بالخطبة حتى شتي وصرالي. بصح مزيان ما قلنا لحتى واحد انه كانت صارت تبهديله كبيرة. التبهديله الكبيرة انا اللي ديتها. منير يسرق ويدخل الحبس. انا اللي كنت دايرته في راسي راجل. علاش دير لي هكذا يا منير؟ علاش؟ رددوا اللحن الحاني يا أرض النخيل، أرددوا اللحن الحاني حيث تضاهي وادي النيل لما اعتلى بنا الملأ على رمالك ماء العين. نسيم واو زعما صح تبغيني؟ عندك شك فادي؟ عباك باللي نبغيك بزاف. وتتزوج بيا؟ تزوج بيا غير تزعقي بيا؟ بالك نتخيل فيك في قصر تشوفي فيه هذاك القصر بنيه لك على شط البحر، انت الملكة لداخل، الباقي كاع خدامين عندك. ربي يحفظك ليا. على بالك قادرة ندير كل شيء في خاطرك، حتى نهرب من دارنا غير في خاطرك. نبغيك بزاف وانا jamais نسمح فيك. يا درا كي راكي يا ما، كي راك ابويا، توحشتكم بزاف وتوحشت الدار الكل وتوحشت وهران الباهية. Alors voilà سي ساعة لازمك شوية رياضة. ها؟ الدخان bien sûr لازم تنقص، وان شاء الله لاباس عليك. ها تفضل. ميرسي. تفضل بالشفاء ان شاء الله. Merci docteur. هو مع السلامة. Oui. دكتور. نعم. اي بقات وحده الاخرانية نجوزها. ايه تفضلي تجيبيها معليش. جوزي اختي تفضلي. السلام. وعليكم السلام. تفضلي بنتي. لازم قالت لي l'infirmière العمر تاعك شحال بنتي؟ 19. 19. Alors احكي لي واش بك؟ عندي صدر في كرشي وتحكمني الدوخه. عندك مده من اللي راكي هكذا مسطر في كرشك وتقيي؟ عندي واحد 3 jours هكاك، 3 ايام. ايوا صح. تباني لي légèrement pâle. شوف هاي طلع. Voilà, attention. كليتي اليوم كش ما كليتي اليوم حاجة؟ ما قدرتش ناكل. يا طلعت شوية voilà خير. Parfait. بس عليك. ان شاء الله. 19 سنة قلتي لي عمرك ياك؟ نعم. Alors هي l'état général تاعك على حسب ما شفت انا ظهر لي بلي عندك مشاكل شوية non في راسك، عندك مشاكل. دوك je vais prescrire انا حويجات باش تخفي عليها، بصح انا ظهر لي من الاحسن تشوفي طبيب اخصائي. هكذا بنتي. Voilà ان شاء الله ما يكون غير الخير. ها وحافظي على روحك. تفضلي بنتي وبالشفاء ان شاء الله. Au revoir. بالسلامة بالسلامة. أو راح الحلم اللي كنا شادين فيه يا خويا وحيد لما حكموا منير وسمير. ايه مساكن يا خويا راشد، كانوا يتنعموا في الحرية. مشوا في الحبس. دي الحبس ولا المعيشة هذه اللي رانا عايشينها. ولا لا يا خويا راشد، راك غلط. الحرية ما عندهاش سومه. Déjà جاب لي ربي انا مازالني صغير على الشوكة تاعك. جاب لي ربي انت بقرايتي خير. مليح لما راك تفكر في هذا الشيء. والله غير على بالي عبالك وين راحت. اهضري قبل ما يجي بابا ورشيد. انتي ما تفهميش، قلت لك ما على باليش. راني sûre دارت كزبله وهربت. دوك تهضري ولا ما تمسينيش. اهضري حبطي، ما ترفديش يدك عليا، حبطيها. ما تزيديش تمسيني. اسكتي خطيني اسكتي. اسمعوا واش راه صاير هنايا؟ واش هاد التبهديله راكم ديروا فيها؟ ما كفانيش هم اختكم اللي ما على باليش وين راهي تزيدوا لي همكم. واش جابت كرشي؟ جابت عديان ما جابتش خواتات. علاش هكذا؟ علاش؟ كبرتي يا ولتي تضربيني يا. كي يجي بابا تشوفي، كي يجي بابا. باباك ما على بالوش كاع واش صاير هنايا في الدار. كي يجي بابا. تروح للبحر. اذا ما عجبتهاش الدار الله يسهل، انا كرهت منكم، راني رايح نرتاح. وين تروح هادية؟ وين تروح؟ كيفاش تروح للبحر؟ انت باباها، انت اللي لازم تحوس على بنتك، شكون يحوس عليها؟ انا ما عنديش بنت اللي تهرب من الدار. الا ما خرجت انت تحوس على بنتك، انا نحوس عليها. وشنو؟ ردي بالك راكي. يا اخي قلت لك ما زيديش تدخلي للشومبرا تاع نورا. او هبلتي روحك وهبلتينا معاك. انا اش خاطري حتى نلقى بنتي. السلام عليكم. صباح الخير شيخ. بس عندنا واحد البنت رانا نحوسوا عليها، هربت من خرجت من دارهم من وهران، والعائلة تاعها راهم يحوسوا عليها، وعندي الصورة تاعها تحب نجمش لك. ماذا بكم إلا تقدروا تعاونونا فيها ولا؟ أعطيني البطاقة تاعك. البطاقة تاعي أنا؟ تعريف. روحي تريحي. خلاص يا فاطمة الزهراء يا بنتي، كاين من هذا البكاء. هذوك اللي ما تجيبش الباك لازم تقتل روحها. خلاص مسحي ديالك يا بنتي. خلاص يا بنتي خلاص. يا بنتي لو خممتي في الاول ما تندميش دوك. الباك ماشي عامل ساهل ولا كذا، لازم له تعب، لازم له سهر، لازم كذا. والمثل يقول من كدا وجد. يوم يروح صحاب وحكموهم السرق وراهم في الحبس. هذه هي حكايتي يا يما. ايه هذه مدة ما سمعتش كلمة يما. علاش يا بنتي؟ وانتي شيرة صغيرة وهاد الدنيا صعيبة بنتي، والوالدين هما اللي يعرفوا مصلحتكم. الكذب والخدع والضعف هما سببنا يا يما. زيد بابا وخويا كانوا بزاف قاسيين عليا. انتي قصيتك كيما قصيت بنتي، حتى هي خرجت من الدار وما عندي حتى خبر عليها. علاش يا بنتي علاش؟ ماما اشرب شوية، علاش في وجهي؟ شوية برك. بنتي تعيشي، قولي لي وين راهي اختك؟ على بالي ما تخبي عليك والو، عندها سمانه ملي راحت يا بنتي. تعيشي انا يماك، ما تخبي عليا والو، قولي لي. ماما والله ما على بالي، وكان على بالي وكان راني قلت لك. وين رحتي يا بنتي؟ وين راهي؟ وين راهي اختك يا بنتي؟ يا درا ولا راهي في الدار ولا راهي مرمية برا؟ يا درا ولا كلات ولا ما كلاتش؟ يا ربي استر لي بنتي يا ربي. هاد الدار كامل وتهرب منها، باينة بلي كاينه سبه. هذه هي بنتي نورة. الله يبارك، ان شاء الله تسمعي عليها اخبار ملاح. ان شاء الله يا رب يا ربي. مالكي واش كاين؟ جاب لي ربي هذه شتها. وين شتيها؟ وين بنتي؟ قولي لي وين؟ أني جيت. قلت لي دقيقة قعدت 10 دقايق. تعرفي علاش بطيت؟ علاش؟ رحت نشري حاجة نحبها بزاف ونحب نهديها للعزاز عليا. شنو هي؟ اسمح لي خويا، اسمحوا لي. معليش معليش معليش. بنتك حية يا يما، شتها في الجزائر وفي يديها الورد. بصح بنتي يا ربي الحمد لله يا ربي. وراكي متحقة باللي هي؟ أنا متحقة. يا ربي يا ربي يا ربي الحمد لله. على بالك وراني مديك؟ لا. واحد المفاجأة مليحة مليحة بزاف بزاف. Façon toujours les surprises معاك. هيا خبرني وين راه غاديين؟ شوفي ال plaque هذه. وهران؟ راح نديك لوهران، نديك لباباك ويماك باش تشوفيها. ما تقوليش نشوف با وموا. تشوفيها. راكي فرحانة؟ ماشي اني فرحانة، ما تقدرش تعرف واش. روح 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 démarrer démarrer. ما يكون غير خاطرك. يا فرحي على ولاد الحمري، ولاد المدينة وسيد الهواري. يا فرحي فرحي على ولاد الحمري، ولاد المدينة وسيد الهواري. عديت معاهم صغري واليوم أغني طول عمري. عديت معاهم صغري واليوم أغني طول عمري. محلى سهرية بلادي، القصبة والقلالي صاد وياه. يا محلى سهريات بلادي، القصبة والقلالي صاد، يلي ماشي ليها غادي. نوصيك تتهلا في بلادي، يا اللي ماشي ليها غادي. أوصيك تتهلا في بلادي. عمري لا ننساك يا بلادي، أرضي وأرض جدادي. وعدي على الطحطاحة وعدي، ينزينها يزين الوداد يا وعدي على الطحطاحة، ينزينها يزين الوداد. ورجعت غمة في فؤادي. تغم ما في فؤاد، والليل نبكي وننام يا.